في إلي صاحب بيلعب زي ميسي، يعني لو في إمكانيات إنه وصل بيصل برشلونة. لما ألعب بحس بشعور إني بحامل اسم بلدي وبدي أفرح أهلي، في ناس وراي بدها تفرح. محمود مساعيد، لاعب في نادي الجفرة. في كمية من اللاعبين، يعني في 17، يعني بنشكل نادي فريق، بنروح بنشارك في دوريات هواة، أو فيش ملعب، فيش مكان تلعب فيه، متوفر مكان بس مش مسموح إنك تسوي ملعب، فيش أي ترخيص لأي بناية، والملعب زيه زي أي بناية بعتبروه. نلعب في مكان يعني مش مؤهل، مش ملعب يعني، بس أرض مستوية، يعني إحنا اخترناه، شفناه أصلح إشي في المنطقة، وقريب على معسكر جيش، فممنوع إننا نلعب هناك، ولا حدا بيستعملها، أرض فارغة 100%. كنا نلعب، أجى الجيش، شو بتسووا هون ولا بتلعبوا هون؟ روحوا روحوا. فيش إشي تحس فيه، فيش عندك إشي أصلاً تناقش. رجعنا يوميتها على المدرسة نلعب في المنطقة الصغيرة. عدم توفر الملعب بيؤدي لك إنه كل واحد إنه تخلص موهبته، خلص، يعني بتلعب أنت في الحارة وخلص، فيش أي موهبة، فيش أي احتراف. يعني في ناس موهوبين وبيستحقوا يعني إنهم يشاهدوا في العالم.